هنا كنت كملت القراية، رفدت دوزاني وجيت رايحة. كي خرجت للطونوبيل كيفاش كانت سخونة، ال volant ما قدرتش نمسو كثرت كان يحرق. ليليا انت هي اخت كبرى؟ oui انا هي الاخت الكبرى. هل نقدر نستعمل كريمات الوجه؟ عندي حب الشباب واثار حب الشباب. لا لا، استعملي كريمات طبية، يعني لو كان تروحي عند طبيب خير، parce que الكريمات هذيك ما راحش يفيدوك، رايحين يهردوك برك، هذا ما كان. والوجه اللي فيه الحب راح يكون بزاف sensible. Alors هنا كنت لحقت للدار، افطرت، درنا bouillon بال betterave، ال betterave بزاف مليح فيه الحديد، وشربت الدواء ديالي. وقت القهوة استقهويت وقلت نكاميري لكم القهوة اللي تضلوا تقولوا لي وريها لنا. La marque شيكوري مشروها مكرمله، parce que قالوا لي ماشي مكرمله ماشي بنينه. انا comme par hasard ديما نطيح في هذه، والحمد لله ما طحتش في الاخرى، parce que كنت نشريها بلا ما نقرا هذيك الكلمة تاع مكرمله. La prochaine fois نعود ننتبه. والعشاء درنا المحاجب، وانا درت لهم شوية الهريسه وكليتهم، جاو هايلين، ماما اللي طيبتهم.